منير البربوشي، المدير التقني السابق للجامعة الملكية المغربية لرياضة الملاكمة، كنرحبوا بك وكنشكروك على الثقة ديالك باش فتحتي قلبك الموقع والمتابعي قناة الدار. في البداية كأول سؤال، اشنو وقع في طوكيو؟ الناس سمعوا المباريات، شافوا المنافسات، كان واحد المستوى اللي غير منتظر من طرف الملاكمة المغربية. اشنو وقع سي منير بكل صراحة؟ السلام عليكم. السلام على كل شيء المستمعين. دونك اول حاجه كنشكر الناس اللي كيتبعوا لا بوكس ولي زاماتور دو بوكس والناس اللي كيبغيو لا بوكس والعائله ديال لا بوكس مغربيه اللي كاينه في المغرب وكاينه حتى في الخارج. بون طوكيو كومون سا سي باسي، يا ان ديفيرونس دو نيفو، كاين فرق ما بين المستوى ديال المغاربه دي بوكسور ماروكان لي زوتر. نقدروا نقولوا que malheureusement seule la boxeuse Oumima Belhabib دارت un combat في المستوى. Les autres avaient beaucoup plus de difficultés. Nadir Abdelhaq دار un très bon premier et deuxième round. من بعد توضر شويه في الثالث. ومحمد حمود تا هو الى دون الماكسيموم اللي كان في جهده. اللي نقدروا نقولوا سي القضيه ديال ce qu'on pourrait dire c'est القضيه ديال la problème de préparation اللي لقينا شحال من مشاكل في لا بريباراسيون. لقينا دي بروبليم في لا لوجيستيك في لي ديبلاسمون. لقينا شي مشاكل حتى في لي كونديسيون دونترينمون وحاجه اخرى في لو كليما دونترينمون. لو كليما دونترينمون والكليما دو بريباراسيون ما كانش هو هذاك. اول حاجه كان لو كوفيد وما خليناش نخرجوا فين ما بغينا. وكنا يا يو ان كونفينمون ديال 6 موا ما بين شهر 3 ديال 2020 وشهر 9. ومن بعد on a eu du mal pour ressortir à l'étranger. شحال من préparation تأجلت. Beaucoup de préparations étaient annulées. وهادشي أثر sur le niveau de rendement des athlètes. Ou voilà, aussi au niveau du climat ما بقاتش une entente, ما بقاتش علاقة ما بقاتش une entente ou une confiance dans l'encadrement technique والثقة في l'encadrement technique وفي l'encadrement. وهادشي كله أثر على لو روندمون ديال لي زاتليت. وهادشي لقينا هادشي كلشي توت ايكلاتا طوكيو. حمود اللي كنا كنتسناوه يجيب ميدالية للمغرب خسر ب5-0. ملاكم اللي كيعض المنافس ديالو عضو في وزنو، واش هذا ضعف؟ شنو وقع لهاد الملاكمين بالضبط؟ بون وي بيان سور، واحد باش يبغي يعض دابا منين كنهضر مع الدري كيقول لك هو ما كانش باغي يعض وما عضش. دونك هادشي اللي كيقول اصلا. دويت معاه نهار الاثنين اللي فات هو باقي كيقول لي انا ما بغيتش نعض هاد السيد، غير بغيت نتنفس ولا هو كيقول ما بغاش يعض ولا ما عضش. مي سي فغي سا بحال بين هو il n'avait plus le ما لقاش الحال في هذا الكومبا. il avait des problèmes de poids، كان طالع شويه في الميزان، طالع شويه. و جو بونس هادشي كله اثر عليه في البسيكولوجيك ديالو. و فوالا بين كوم كوا il n'a pas réussi. c'est un jeune boxeur عنده 22 عام ولا 21 عام. و comme c'est un jeune boxeur il n'a pas maîtrisé l'enjeu، il n'a pas maîtrisé la pression اللي كان في هذا اللعب. ومحمد حمود حاجه اخرى خاص تعرفوا، محمد حمود كيضحي. محمد حمود ديجا سيتي ان 56 كيلو في ريو وكان باغي يطلع في 60 كيلو حيدوا هذا الميزان. وخا هكاك دار كلشي باش يكون ثاني في لي جو وتشارك في 57. كان ما باغيش يكون، ما كانش باغي يكون اون كونكورونس مع صاحبه حمزه ربيعي. وخا هكاك قال لنا انا غندير كلشي باش نتشارك ونتاهل في 57 ودارها. il a été suivi par une nutritionniste في شيخ خليفه طيبه اللي كانت سبيسياليزي دون هادشي دون لا ميكرونيوتريسيون. وهبط في الميزان. مي الوقت ما بين لا كاليفيكاسيون ديالو ولي جو تضرب في النيفو في سبارينغ. في شهر 1 دار ان اكسيدون في السبارينغ. الى تشارك مع بوكسور
اللي كان شويه ثقيل عليه وترس لي شويه ترس لي نيفو وإلا été après en opération ويلا كان خرج من لا كونفاليسونس عطاو لينا الفيفير باش يبدا يدير لي كومبا في شهر 6 وهادشي كله كنا استرشنا نمشي كنا باغيين نمشيو لكوبا وما قدناش نمشيو لكوبا باسكو سيتي ان بي بلي ودونك بقاو يترينيو في إفران. سي منير نتوما يعني كنتو عندكم منصب ديال المدير التقني داخل الجامعه، سمعنا معطيات، سمعنا وقائع، سمعنا احداث صادمه وخطيره وكتخلع، وهذه بشهاده ملاكمين، وهذا الشيء اللي تداولته منابر اعلاميه. مدرب كيسب كيعاير كيحضر السيونس دونترينمون وهو ماشي في الوعي ديالو، هو سكران. كيفاش قبلتي بهذا الشيء منير؟ يعني بكل صراحه هذا الشيء بعدا واش كاين؟ واش واقع؟ اشنو كان داخل المعسكرات التدريبيه؟ بون اول حاجه انا بغيت نقول que va y avoir une enquête, à mon avis, il y une enquête. J'ai eu un comité directeur dans le SEPT où j'ai présenté ma démission à partir du 28 juillet. Au cours de Saraha, je pense que أول مسؤول في هادشي هو أنا. peut-être كان شي حوايج اللي داروا ما كانوش يداروا وهادشي كله أثر على النتيجة ديال الدراري. et c'est peut-être pour ça que درت غلطة. علاش درت غلطه في لا كونفيونس اللي كنت كندير في شحال من حاجه في شي حوايج وهادشي كله سا اكسبلوزي. وانا كوم جو سوي ديريكتور تكنيك انا هو اول مسؤول في هادشي. وكنقول اللي شاف شي حاجه واللي سمع شي حاجه غيتسمع دابا وغيتعرف، واللي باغي يدافع على راسو يقد يدافع على راسو. كاين لا فيديراسيون وانا je pense que j'ai fauté في شي حوايج منهم لا ديسيبلين. نقدروا نقولوا كان دي غران بروبليم دو ديسيبلين في هاد ليكيب ناسيونال و جيسبر كو انا ما شدت حتى واحد. وانا كنقولها جو نسوي با ان كونكورونس افيك اي ماروكان اي مغربي. انا جو سوي با ان كونكورونس مع مغربي، جو سوي ان كونكورونس كونتر لي زوت بيي. انا جو سوي ان كونكورونس ضد كوبا وضد روسيا. وهادشي كله القضيه ديال الديسيبلين جايه من شحال هذيك وخاص لا بوكس. Le problème de discipline, est-ce que ça concerne les athlètes ou bien les entraîneurs? Je pense que خاصنا نكونوا beaucoup plus professionnels, aussi bien les athlètes que les entraîneurs, et ça demande beaucoup plus de professionnalisme. وهادشي كله ça va être الخدمه à mon avis الخدمه de la nouvelle équipe اللي غتجي، وان شاء الله غتعلم من الغلطات اللي درنا حنا. واخا اون في دي تري بون ريزولتا اون في الاخر هذا العام عام ونص اللي داز دخل فينا شي كيفاش كتقولي شي وسواس شي دي موفيز شوز اللي بين دي زيرور ودي زيرور كلشي خاص يخلصهم وانا الاول. و ما ديميسيون بروف كو جاسوم مي ريسبونسابيلتي وخاص عرفوا جي كوم ان كونترا دو طرافاي اللي ما كيخلينيش انا ندخل في شي حاجه اللي خاص تنسنى لافي دو كوميتي ديريكتور باش نقولهم. وي يعني تبعنا البلاغ من بعد المنافسه ديال طوكيو وشفنا يعني ما بقى ما يتخبى، اللي عطى الله عطاه. انت قدمتي الاستقاله، انا عاد دابا اكتشفت بانك نتوما سبقتوا الاستقاله، ماشي تم الاقاله ديالكم، ولكن كاينين وقائع واحداث اللي محتاجه المغرب، محتاج لولادو ومحتاجهم بالشجاعه ديالهم. حموت قال كل شيء، ولكن خصنا نشوفوا مجموعه من الاطراف. انت كمدير يعني تقني، واش فعلا يعني كانت المساله وصلت لدرجه ديال ان الناس كتجي للسيونس دونترينمون فاقده الوعي ديالها؟ Écoutez, je suis pas là toutes les séances d'entraînement. انا ماشي مسؤول. كان يا دي انترينور اللي مسؤولين في هادشي، منهم محمد مصباحي، منهم داغوبرتو روخاسكوت. هادشي كله ça va être pris en charge دابا par les membres du comité directeur. والرابور ديالي درتو وما غنفوتش من هادشي. الرابور ديالي درتو جو لي دوني او جون وكل واحد غياخذ من بعد لافي ديالو غيشوف هو واش هادشي كان ولا ما كانش. سا سي المسؤولين دابا. انا جو سوي بلو ديريكتور تكنيك وما بقيتش خدام في لا فيدراسيون. انا غير باغي نقول شي حاجه. انا باغي نشكر اول واحد le président de la fédération qui m'a toujours supporté,
اللي ديما كان معنا. Il m'a jamais posé aucun problème في la gestion des équipes nationales. والكوميتي ناسيونال اولمبيك اللي خدم معنا اللي دار معنا une convention باش يعاوننا. ولي جون دو كوميتي ديريكتور اللي بينيفول وخدامين. مي فوالا وصلنا بوتيتر ان ليميت، لا ليميت ديالنا وصلنا ليها. واحد المساله اللي ربما سؤال بطريقه اخرى، واش تغدرتي منير، واش التمارين اللي ضربتي مع الملاكمه سنوات من WSB كنعقلوا على المستوى ديال بزاف ديال الملاكمين ربيعيات بجوج، اشرف وحمزه البربري، كاين اسماء سعيد حتى هو كنتذكروا المستويات اللي كانوا مزيانين، ولكن من ريو بعدا كانت نتيجه ايجابيه، كانت ميداليه. طوكيو اليوم واش نقدروا نقولوا ان تغدرتي من الخلف، يعني تضربتي من اللور كيف كنقولوا؟ واش وصلتك رسالتي اللي بغيت نقول لك، يعني واش تحاربتي داخل لا فيدراسيون؟ نو انا ما تضربش من اللور. نو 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 انا جو في دير انا اللي كي بوزي كنقولها وكنعاودها سي الكليما دو بريباراسيون اللي ما كانش. علاش دخلوا لي ريزو سوسيو، دخلوا شي ناس اللي كانوا مسؤولين مسابقين. يا يو دي جون كي هضروا بزاف، هرسوا لا لوجيك ديال الخدمه. نقول اول حاجه مشيت لبولونيا مع دي جونيور، وواخا كانوا لاعبين هما كيعيطوا عليهم ودا يمشيو بحالهم وهادشي كله اثر عليهم. سي اللي كيقولوا بالفرنساويه دي زابرونتي سورسي. كاينين دي جون سي دي زابرونتي سورسي، ما عارفين حتى شي حاجه لو نيفو، ما عارفين حتى شي حاجه لا بيرفورمانس، وكيهضروا فاس كاميرا وكيهرسوا في المورال ديال الناس ا ديستانس. علاش؟ عندهم مشاكل فيهم هما في القلب ديالهم عندهم مشاكل، لكن كينتقدوا ربما بغاو الخير للملاكمه. نو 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 الخير ماشي هكاك، ماشي الخير ماشي بالكومونتير لا علاقه مع ديجا شي ناس ما عندهمش حتى شي ديبلوم كيهضروا، ما عارفينش ايزون اوكين اكسبيريونس كيهضروا. وبير كاين الناس اللي عندهم دبلومات وما قدوش يديروا هادشي وما قدوش يديروا اللي درنا حنا، باسكو عندك الحق درنا النتيجه وكيهضروا من بعد وباش يهرسوا الخدمه. بحال القضيه اللي كتقول لك انا باش نطلع خاص فوق جابي سور الاخر، فوق جابي سور واحد باش انا نسحب راسي كنطلع. مي با دو تو كنا حنا مغاربه، كنا حنا اسره ملاكمه، وان فان كونت هزوا الخدمه ديال واحد السيد وديال ان جروب اللي كانوا باغي يمشيو لقدام. وانا كنقولها اللي تعلمت من لا بوكس في المغرب سي كو افيك دي جون ماروكان، افيك دي تالون ماروكان، منهم محمد ربيعي، منهم مرضي خديجه، منهم ياسين الورز، منهم سيد ارنوف، منهم محمد حمود، منهم اشرف خروبي، شحال من دري. اون في دي تالون، من هاد لي تالون اون لي امني ان تري تري او نيفو. مي كان خاصنا جوج حوايج اللي ما لقيناهمش. كان خاصنا علاش محمد الربيعي ما لعبش طوكيو؟ محمد الربيعي il avait un contrat professionnel. Il avait un contrat professionnel وقيلا ما لقاش لو موين باش هو من بعد يتشارك. لي بروفيسيونيل on les a peut-être pas pris à sans considération. ومحمد ربيعي خاص يتريني في المستوى العالي، سي با نابورت كومون، باسكو المغرب كيتسنى منه. نقولوا نفرحوا دابا بالنتيجه ديال لا ميداي دور ديال بقالي. qui a fait une belle médaille d'or, mais c'est un professionnel, de l'athlétisme. وحنا دابا خاص يكون عندنا des professionnels ديال لا بوكس، وهاد لي بروفيسيونيل خاص يلقاو كلشي اللي بامكانيات بروفيسيونيل ملي كيدخلوا في المنتخب، وهادشي شويه ناقص. خديجه المرضي واش كنتو كتنتظروا انها ما غاداش تلعب وعلاش ما لعباتش؟ Je pense que Mardi Khadija, tout était prévu باش دير une médaille puisqu'elle était deuxième mondiale, où elle était représentante de la boxe africaine في le comité international olympique, où كان غتدخل نيشان en quart de finale ou en huitième de finale. Mais bon, la SF elle est tombée enceinte ou مرا qui accouche enceinte اللي غتولد في شهر 5 ولا 6. سي تري ديفيسيل باش تلعب لي جوز اولمبيك. وكاين حاجه اخرى، كاين اوسي الميزان. فوالا مالوغوزمون 5 مليون درهم هي القيمه اللي تم تخصيصها بوغ لا بريباراسيون ديال لي بوكسور في هاد الالعاب الاولمبيه. وشفنا فيديوهات ديال الملاكمين كيلعبوا في المسبح في البيسين اللي هو خاوي وكيضربوا في لي بنو. واش هاد الفيديوهات حقيقيه؟
وعلاش كنا كنترينيو بهذاك المستوى الا كانت بصح، علما انها كانت ميزانيه محطوطه. بون باش تعرفوا القضيه ديال إفران، إفران سي تري سامبل، سي حنا ما لقيناش ان سونتر، كلشي لي سونتر كانوا مسدودين. اول سونتر اللي كنمشيو ليها سي السونتر ديال مولاي رشيد، داكور. دونك لو سونتر مولاي رشيد، وانا قلتها في شهر واحد en 2020 قلت لهم احنا خاص يكون عندنا دي سونتر دو او نيفو. ما on pouvait pas sortir، ما قدناش نخرجوا، on ne pouvait pas sortir, on ne pouvait pas s'entraîner. Donc خاص لقينا ان بلان بي. بلان بي اللي لقينا سي ان اوتيل اللي كان إفران اللي كي نوز اكوي، مي كان ما كانش عنده كيفاش نقولوا لك ان اندروا او فرابي دون الساك. هادشي كنا قبل دون ان اوت سونتر، مي طرا شي مشاكل في هاد السونتر ديال لا ديسيبلين نيت، وهاد السونتر ما بقاش باغي يخوضنا. دونك لقينا هذا كتسمى ان بلان سي، سيتي البلان سي. الديسيبلين غير قربنا وقرب المتابعين بحال شنو كان، واش كان سبان فعلا، كان الملاكمين كيتعايروا هادشي، واش يعني كنتي كتسمعوا كنتي كتعرفوا؟ سي با ما غنقولوش سبان وكاك، مي ملي كتكون في المغرب كيقول لك المغربي كاموني، المغربي. انا جاي من فرنسا، حنا بنا فرنسا ما كنطلعوش الصوت ديالنا، كندعموا لا بوليتيس، كيقولوا اول حاجه لا بوليتيس، وكنعرفوا كيفاش نهضروا مع الناس، وما يمكنش واحد. مي هنا ملي كنكون في المغرب كيقول خاص تخرج عينيك، خاص تهضر خايب اكسيتيرا اكسيتيرا. وهادشي جاني انا من جيت انا ما كنديرهاش وما كنبغيهاش حتى لراسي وما كنبغي حتى واحد. دونك مي بوتيت سي حتى المغاربه ماشي كاملين كيقولوا خاصك تخرج عينيك وخاصك فوالا. سمعتي القضيه ديال الكاموني وديال المغربي، خاص ماشي كلشي فوالا. وخاص حتى حنا خاص نديروا هادشي، باسكو انا ولاو كيقولوا لي انا ظريف وانا ما كنعرفش نتعامل وانا خاص ما كنخرجش عينيا وانا شحال من حاجه. هادشي كله سا ما بوزي بروبليم فوالا. الوغ هذه كانت لا ميثود ديال بعض المدربين باش انهم كيواجهوا الدراري بحال هكا، وهذا الشيء ربما اللي النفسيه ديالهم ما كيخليهمش مرتاحين باش يترينيو. سي اون ريفليكسيون خاص الواحد يخمم من هذا الشيء. نقطه اخيره اللي بغيت ندوي معك فيها، انت قدمتي الاستقاله ديالك، كيفاش كتشوف لافونير ديال لا بوكس ماروكان؟ لافونير لا بوكس ماروكان، انا كنقول اول حاجه ماشي كلشي المغاربه كيبغيو غيلعبوا الكره، فهمتيني. دونك جو بونس كو y a de la place pour les sports de combat في المغرب. y a de la place، كاينه لا بلاص الجودو، كاينه لا بلاص التايكواندو، كاينه لا بلاصه باش نديروا النتيجه ان شاء الله في كلشي لي سبور ديال لو كومبا، الكره، اسمح لي، الالتيروفيلي حتى هي لو تروك. مي خاص حنا ننظموا شويه، نديروا اون ستركتوراسيون ديال هادشي، وكتطلب ان اكور دو برانسيب من الوزاره وان اكور دو برانسيب من المسؤولين، باش كل واحد يخدم اليد في اليد باش نطلعوا لو نيفو ديال دي كومباتون. ما كناش بعيد في الجودو، في التايكواندو. يا بوكو دو ميداي، في لي سبور دو كومبا. لا درنا ان سونتر انترناسيونال ولا درنا دي مويان باش الدراري يكونوا في المستوى دون لي سبور دو كومبا، ان شاء الله غيكون شي حاجه. بوركوا با. اخر نقطه، واش داكشي اللي جا على لسان حمود واش فيه جزء من الحقيقه؟ واش بصح داكشي اللي وقع؟ في لاغوبور انا ما جيتي. كنتكلم على الممارسه اللي كانت كتضيق عليه، يعني قبل ما كيلعب كان واحد من المدربين ما كيتعاملش معاه مزيان، قبل ما يطلع للرينغ كيقول لي انت خاسر من لو ديبار. شوف انا جو نسوي بلو ديريكتور تكنيك، جي ديبوزي ما ديميسيون. جيسبر جو سوي بلو ديريكتور تكنيك. كنقولها يا دابا سا فا بري اون شارج بار لا فيديراسيون اللي هي اللي غتكلف بهادشي، داكور. وحاجه اخرى اللي بغى لا فيريتي قد يسول حمود، مي قد يسول المدربين الاخرين اللي كاينين. انا ما غنهضرش على لي زابسون، كيقولوا لي زابسون. شنو اللي خلاك انك ما تتكلمش رغم انك ما بقيتيش دابا مع الجامعه؟ علاش ما بغيتيش تتكلم بلا ديتاي؟ نو باسكو سي كوم واحد اللي يخدم في شي بلاصه ما يقدش يهضر على بلاصه اللي ما بقاش خدام. انا بالعكس، انا جو غارد كو دي بون سوفينير دو لا بوكس. ولكن الا كانت هاد الامور خايبه ولكن غادا تنفع كل شيء غيتعرف في الاخر، ما سي با ان بروبليم في الاخر. في الاخر هادشي كله غيتعرف. سي تيت ان بو تو دابا، مي كل شيء غيتعرف. شكرا جزيلا. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في العشان يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.